عشان انت شاعر، الشاعر لازم تنصفه. عليه يقول على الشعر كلمة تظلمه، قول ان صوت الضمير والخير، ان الحياة فشعاري غير. ايوة غير، من غير يقدر يحلمه، بكرة اللي جاي مين يلهمه. انا صحيح قوت الخيال، فغرق سحاب وطير جبال، ادفن النجم في ارضي، القمر واقع في عرضي، وفي كلامي مفيش محال، لكني برسم بالخيال، بكرة اللي جاي لون الربيع. الشاعر الكبير احمد السندباد. ان شاء الله يوم يوم الاربعاء ان شاء الله في واحد شارع سوق التوفيقية الدور الثالث الرئيس عند اخونا الجميلي. يعني يا ريت ان شاء الله تنورونا، كنت سعيد جدا ليك. شكرا شكرا. واشكر عمنا عوض بجد، لانه دائما سباق في انه يجيب الحاجات الغريبه او التراث اللي احنا بنفكر ان هو اندثر او هيندثر، لان هو اللي عرفني هنا، عرفت في المكان ده عن طريق عم دهب اللي في حد عظيم الله يرحمه اسمه احمد ادريس اللي عمل الشفره، وكان سبب مباشر من اسباب حرب اكتوبر، وهو ده خلاني اعكف في 4 سنين لحد ما عملت كتاب معلش يا نور. وبالصدفه ان الراجل ده يتوفى يوم وفاة المشير اللي هو نوبي اصلا برضه، الله يرحمه. عامل غلبان شايل سلة، ما هو كان بمراره بيتسلى رغم الاوجاع، راح يرميها جوه الصندوق، ما هو ما تمناش الشهد يدوق. كانت صدفة اول منديل بالعطر يفوح، وكأنه صاروخ كان عطر الأنثى بيسرق فيه، منديل تاني تقريبا بيج، وآثار الروج كانت واحدة تصلح مكياجها، كان جنبه كمان منديل متطبق باليانا بالبانة، وأهين يانا منديل مناديل، منديل متبقع لون أحمر، منديل عرقان منقوع بالهم، ولا حد اهتم بأي جريح، منديل للواد، منديل للبيت، منديل تواليت، منديل محروق كان مرمى عليه عقب سجارة، منديل تاني موجود عليه نمر التليفون، منديل رمياه بنت جميلة كانت حيلة ساعة ما حبيبها أكل الرز، وده برضه يجوز. مع كم منديل يتعصروا دموع على منظر باب في التلفزيون لولاد القدس المطحونة وولاد الإيه والناس إياها الملعونة، مع كم منديل متعاص بجاتوه، منديل دبلان، منديل علشان الحظ ما أسعفوش بوظيفة أميري أو ملكي، حتى المأذون بقى يستعمل منديل كلينكس في كاتب كتاب. منديل كان راجع من عمره، منديل للفرح وجرح كمان، منديل للجمع، للطرح، للقسمه، للضرب، منديل للجيب وكمان للعيب، منديل للخايب والتايب، منديل في الشارع، في الحاره، منديل في كنيسه او جامع، منديل غرقان بالحبر الطافح من ألمي ما هو زاد ألمي، منديل مرمي من البلكونه، منديل من شباك عربيه، منديل من داس في جميد جزمه، صبحت أزمة يومها قررت أبيع مناديل وأنا الكسبان.